يرضيك واحد يصحى الصبح ما يقولش لمراته صباح الخير؟ واحد مين؟ جوزي اللي قدامك ده ما بيقولش صباح الخير؟ يا بقول لها صباح الخير، هما بيحبوا صباح الخير صباح النور، بيحبوا الحاجات دي يعني. يرضيك انت واحده ست تنزل جوزها كل يوم من غير فطار؟ ما شاء الله انتوا بتفطروا كل يوم. بحطوا له اي حاجه بقه وهو نازل، بدام هو ديني كده هنعمل ايه؟ يرضيك واحد ما يسالش مراته رايحه فين وجايه منين؟ لا ده بابا عرور لا مؤاخذه. لا معلش لازم تقول لها رايحه فين جايه منين. هما بيحبوا الراجل حمش كمان. وانا بشوفها عشان اسالها رايحه فين وجايه منين. تخيل يا استاذ ايوه انها بتبدي عليا شيبر. لا ده الموضوع كبير. لا عيب، بدام اتجوزت واتلميتي مفيش داعي نبص لبره، اعملي معروف. ايوه انا ما بحبش حيبر، الطف منه ويتعاشر عنه مليون مره. يا نهار ازرق، بتحبش حبر؟ جدا جدا. طلقها. طلقها، بتحبش حبر. ما انا كمان بحبش حيبر. هو ماله مريح قوي ليه كده؟ بيحبش حبر ازاي؟ وبعدين انا ما اقدرش استغنى عن شحيبر ده ابدا. مش قادر استغنى عن شحيبر. طلقها يا سيد. يا استاذ شحيبر ده عمره ما كان مشكله. ده انا ساعات بحميه بنفسي. بتحمم ايه؟ شحيبر اللي هي بتحبه؟ ايوه. انت اللي بتحميه؟ ايوه، وبخليه ينام في وسطينا كمان. لا اله الا الله. دي عيلة ايه اللي انا جاي لها دي؟